السلام عليكم. المجد والخلود لشهدائنا الأبرار وشهداء واجب الوطني الجزائري اللي لازم ما ننساوهمش، نفكروهم في اي لحظة ان شاء الله بربي، نقعدوا نفكروا فيهم في اي لحظة. واللي ما يبغيش هذه تاع شهداء، الا تروح تصلي وما تامنش بالكلمة تاع الشهداء وما تبغوش تسمعوا الكلمة تاع الشهداء، شهدائنا وهما راهم محطوطين شهداء، محطوطين في القرآن، في الكتاب تاع الستين، ربي نزلهم، ماشي انا اخترع كامل عندي باش راهي ضارتكم ولا ذا العلام، ولا داروه رجاله ذا العلام، ماشي احمد داره، انا ما درتوش، هذا داروه رجاله. واحد قال لي على ذا التصويره روحنا لتادلس يخبروك على هذا، وروحنا لتادلس ويخبروك على جدي. روحنا لتادلس، هذه اللي نقولها لك، روحنا لهنا ويخبروك على هذا الراجل الله يرحمه، ويخبروك على جدي الله يرحمه. راني داير لهم كادر تاع اعلام الجزائر. قالت واحد قال لي هذاك يشبه الزين عامر، ارواح لهنا ويخبروك، ماشي انا نقول لك ارواح، ارواح ما تقوليش راني جاي لتادلس، ارواح وسقسي، ربد التصويره وسقسي، هذه اللي نقولها لك. ولا نعطيك تصويره وخرج لتادلس وسقسي على ذو زوج رجاله، هذه اللي نقولها لك. حنايا اليوم كان اعتراف من لاعب سابق وأسطورة في مانشستر يونايتد نيفال غراي نيفال، كان ضد مجيء وكان أكبر منتقدين لرياض محرز، لكن اعترف هذا المحلل الذي يعمل في سكاي سبور البريطانية ولاعب مانشستر يونايتد غراي نيفال بموهبة النجم الجزائري محرز، وين مدح محرز كثيرا واعترف به، وين قال لهم كنت ضد الذهاب تاعو لمانشستر سيتي، وقال لهم بلي انا كنت ضد المجيء تاعو لمانشستر يونايتد، قال لهم كنت نشوف بلي ماشي لعاب كبير، لكن ابهرني بعد مرور الوقت في مانشستر سيتي والاداء الرائع اللي راه يدير فيه، بزاف صوالح اللي كان يدير فيهم، بزاف صوالح اللي كان يدير فيه اللي دارهم في المقابلة، وين اكتشف امر اخر بان غوارديولا بسبب محرز غير المنهج تاع الخطة تاعو، غير ال schéma تاع الخطة تاعو، وين قال لهم باللي محرز غوارديولا يتكلم مع اللاعبين، اعطوا الكره لمحرز وخلوا الخاطر يجي من عند محرز. يا بالشيخ هذا أسطورة في مانشستر يونايتد، في مانشستر يونايتد أسطورة، هذا لعب في top niveau، معترف بلعاب، اعترف بلعاب يلعب في top niveau فانيك، ماشي في لعاب zéro niveau. هنا مش انكم تتكلموا على لعاب تاع بارادو، بارادو كاينه بلاصتو في البارسا وبوشكيتش وفلان واد، ومين يقولوا له على مهرز، قال لهم راه يلعب فيه ثقة، تاع ثقة، ماكاش نتايا تروح تجيب شعال ومن بعد تولي تضرب عليه يلعب في l'équipe nationale، الاعلام يضرب عليه باش يلعب في l'équipe nationale، مكاش هذه. فما كي يعترف بيك راه لاحظك، يعترف على بالك، استعرف باللاعب، استعرف به، ماشي حزد. هو mais قال لهم بلي انا بلي هذا اللاعب ما غاديش ينجح النهار الاول، mais ما كانش يلعب في مانشستر سيتي، ما كانش يلعب محرز في الايام الاولى، ما كانش يلعب، كان في بداية البطولة والرجوع من العطلة والرجوع من التدريبات الشاقة، التدريبات الشاقة، شاف باللي محرز شوية بالك خاصو وانتقده، تقلق انتقده، بصح من بعد يعترف. نتوما مازلتو ما اعترفتوش، نتوما راس عليكم كيما السيدة مريم، السيدة مريم من احسن نساء العالمين، من اخير نساء العالمين، رافده سيدنا، رافده النبي، رفداته، ومي يتكلم. مع الكهنة تاع اليهود، نخلعوا هربوا، ما بغاوش يسمعوا. انتوما راكم كي تشوفوا محرز يلعب راكم تهربوا، ما تبغوش تفرجوا، شادينها له غير البينين باللي ما لعبش. كي تشوفوه يلعب راكم تهربوا، طفوا التلفزيون ترقدوا، وعاقلين في ريسانكم غير البينين ما لعبش برك. هذا ما قاعدين تقارعوا نتوما. خاطش علاه مازلنا نقارعوا فيكم غير تعترفوا. خاطش نتوما كي تعترفوا يكون عندكم نقطة باش تعترفوا عليها. نتوما ما تعترفوش اعتراف تاع رجال، تعترفوا اعتراف تاع مصلحة من أجل المصلحة تاعكم. كيما نهار اللي راح محرز لمانشستر قال لهم أنا عمري لا هدرت في محرز، قال لهم عمري لا هدرت في محرز، أنا مانيش نعاير فيك، تغيب لي براسك، ماناش نعايرو فيكم، رانا ننتقدو فيكم، رانا نقول لكم ملوا للطريق الصحيح، رانا نقول لكم ملوا للطريق الصحيح باش انت خايب مليح في راسك. خاطش علاه ما بغيتوش تعترفوا باش ندخلكم مليح في راسكم. الاعتراف تاعكم تكونوا مأمورين باش تعترفوا، حتى يعطوكم الأوامر باش تعترفوا. هذه هي. نتوما ماشي قضية تاع، نتوما قضية تاع باغيين، نتوما فيكم مرض العظمة، باغيين الناس تهدر عليكم غير نتوما، باغيين نقولوا كرة القدم ماجر علي الجزائرية، باغيين كيما هكا نديرو حنايا، ولا باغيين نتبعو الاستغباء تاعكم. حنا مخلين الحقيقة، باغي تدور نتوما الا نتوما مش راكم باغيين قولوا direct، قولوا حنا ضد هاد الناس، قولوا المسرح ما تجيش تحلل المقابلة تقول باللي غوارديولا راه يدخل محرز في طوع الثقة، اكتساب الثقة. تاعش اكتساب؟ واحد ربح لك توتنهام، ماركا توتنهام، واحد شي محرز شيكور تاع توتنهام، شيكور تاع توتنهام، وين ما يلقاها كيما تقول انت يعطيها طريحه، وين ما لقاها يعطيها طريحه. نتوما وين انا هذا اعترف، هذا اسطورة تاع مانشستر يونايتد، نيفال هذا اسطورة تاع مانشستر، اعترف. بصح كي اعترف على قناعة، ما جاتش الصحافة قالت له اعترف، ولا رئيس اتحادية قال له اعترف، ولا كاش واحد عنده نفوذ قال لكم اعترفوا، لا، اعترف قاعد في دارو يتفرج، خلعه، قال انا يا هذا ظلمته، غدوه ان شاء الله ماشي عيب. في قناة سكاي سبورت بريطانية اعترف normal، بصح الناس ما دارتش عليه، امنوا باللي السيد هذا اعترف بهذا اللاعب. بصح نتوما ما تبغيتوش، نتوما روحنا deuxième tour coupe du monde، قالوا اش تاع، قال بتهم الالمان عطاتهم طريحه، الالمان ضربتني انا ب7، الالمان حنا l'arbitre حقرنا، l'arbitre حقرنا، حنا الالمان l'arbitre حقرنا. روحوا شوفوا ال partie مليح، اتفرجوا ال partie وشوفوا. لامي نقضب هي لا وين راهي، لامي نقضب ابراهيمي من الشورت، فماك normalement لام يخرج بالحمراء، فماك ابراهيمي دار élimina لام ورايح باي marquer، قضبه مشروف فماك بالحمراء. ها وين حقرنا l'arbitre؟ جيتي توش ذاك البريزيليا ربي خلص فيه، الالمان ضرباتو ب7. البنت تاع سليماني normalement هذاك ماشي hors-jeu، ماشي hors-jeu باينة ليشان، normalement but حقرنا قلباته فماك. واه البريزيل خسر ب7، بصح انا خسرت في 120 دقيقة، انا في 90 دقيقة qualifié. كيما نتوما تقولوا بلي حنا فتنا 82 فتنا deuxième tour، حنا فاني في 90 دقيقة qualifié. هيا نردها لكم، حنا 90 دقيقة qualifié حنا، هيا غير كيف كيف. نتوما فتو deuxième tour، حنا فتنا quart de finale. هيا حنا فتنا، نتوما لعبتو ربحتو ماتش حياتكم كاملة من 80 حتى 90، ربحتو ماتش الالمان، بغيتونا نقعدو نشاهدو بيها، بغيتونا نشاهدو بيها، نشاهدو باليسرى، بغيتونا منا نشاهدو باليمنى ومنا نشاهدو بكم باليسرى. راكم غالطين. نعرفوا كرة القدم، نعرفوها مليح ونعرفوها خير منكم. نتوما قلب ربي عاميكم قلوبكم، بصح حنا لا، حنا نبغوا الخير للجزائر، لولاد الجزائر، خاطش علاش شنا لينا. هذه هي، تحيا الجزائر.